صحافة خلي تصور. هيا بقى. ما تصورش يا ما تصورش. احنا journaliste. ما تصورش. ما تصورش. نخدم. ما تصورش. ما عندكش حكاية انت journaliste. journaliste احنا كلنا ما تصورش. لا كسر لك الكاميرا ولا ما تصورش. هاك نصور هاك نصور. c'est bon يا ودي. تصور. اسمع journaliste عايش خويا. اي شبيك journaliste انا نخدم في خدمتي عايش خويا. اي ça va ما انا journaliste احنا نخدموا احنا. نخدم انا نروح. نصور ما في حاجة هذاك. ما ضربوا حد تاع واحد تاع واحد. اي ça va ça va ça va اسمع. اي ça va. امشي امشي. انا journaliste نخدم في خدمتي انا نخدم في خدمتي باش. Journaliste انا. احنا كيفنا كيف فرنسا. ولا ايه خويا نخدم على رواحنا ما يدزنيش ما يدزنيش يقول لي ما تصورش. تصور على روحك خذ راحتك خذ راحتك. هاني باش نصور على روحي ناخذ راحتي والبري فيهم يمسي. صور على روحك. شنو اخويا؟ Ça va ça va ça va c'est pas la peine كلموا زميله ça va كلموا زميله كلموا زميله ça va خويا سامحني كلموا زميله راني نخدم على روحي. اسمع راهو الزملاء راهم ما خلوناش نخدموا على رواحنا راهو شدونا. جاو ضربوني. اخدموا على روحك. اي خويا جاو ضربوني. صوروا كيما تحب انت اخدم على روحك وصور الحاجة. ما يمسني حد يا خويا ما يمسني حد نخدم على روحي ما يمسني حد. صور اللي تحب. شنو جاي يضرب فيا ويقول لي ما تصورش. صور على روحك. يا خويا كلمهم يا خويا مسيب كلام. صوروا على روحك. يا خويا راك مسيب كلام. شوية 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 لا مش كلابي عايش خويا اسمعني صور على روحك وكلمك حد. خويا تعرفني. نعم. اسمع جاو ضربوا طفله تو معنا. الطفل طايح ضربوه بالغاز ضربوها هي. كلمك حد. باهي ça va ça va ça va مش مشكل مش مشكل. ظهر لي انتم الشيء حاضرين عليه معناها ناس من اول لحظة. احنا ما مع حتى حد يا خويا يعطيك الصحة. ولا على رواحنا. بالعكس احنا في حمايتكم في حماية اي انسان. احميني يا خويا. ضربني ان شاء الله كسر لي ساقي ولا باس. كلموا زميلي خويا خويا سامحني خويا سامحني راني نخدم على روحي. سامحني راني نخدم على روحي. جاو شدونا جاو ضربوني. اخدموا على روحك. اي خويا جاو ضربوني. صوروا كيما تحب انت اخدم على روحك وصور الحاجة. ما يمسني حد يا خويا ما يمسني حد نخدم على روحي ما يمسني حد. صور اللي تحب. شنو جاي يضرب فيا ويقول لي ما تصورش. صور على روحك. يا خويا كلمهم يا خويا مسيب كلاب راك في الشارع راه. صوروا على روحك. يا خويا راك مسيب كلاب في الشارع راه ماهوش معقول. اسمعني صور على روحك وكلمك حد. خويا تعرفني انت. نعم. صور وكلمك حد. مع روحي مع روحي كلمك حد. صور على روحك صور على روحك ما فما حتى مشكل. ظهر لي انتم الشيء حاضرين عليه معناها ناس من اول لحظة. احنا ما مع حتى حد يا خويا احنا ما مع حتى حد نخدموا على رواحنا. بالعكس احنا في حمايتكم في حماية اي انسان. احميني يا خويا ضربني ان شاء الله كسر لي ساقي ولا باس.